سلام عليكم بناتي وخواتاتي وولادي لكم تتابعوا فيا. نهاركم مبروك، ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. الغزالات نبدو بسم الله ونصلوا على حبيب الله عليه افضل الصلاة والسلام. اليوم الغزالات راني ماشية ندي بناتي لواحد الحانوت. انا غير على الله كنا نمشيو لقضينا واحد الصلاح، قلت لها روحي ندخلوا نشوفوا les moules عشينا شاريين. ما والله ما كنت دايرة نشري، من خرجت من الدار والله ما كنت دايرة، كانت كاع تحتي 1.5 مليون ولا ما كان، ما كنتش كاع دايرة باش نشري. قلت نشري les moules ونولي للدار. المهم احتسبت روحي نشري، تخلينا فايت 400 4 ملايين والله لا هكا. المهم شرينا واحد السكريات دوك تشوفوهم، وشرينا هذوك الغراريف تاع المحم تاع المرقه تاع الطعام، شرينا بزاف صوالح. ان شاء الله العقبة ليكم ان شاء الله يا ربي. وراني نحوس بكم في هذا الحانوت هذا، داك الحانوت اللي عنده زوج حوانت، واحد تاع الديكور واحد تاع المواعن، en face بني خلدون اللي من جهة Grande Poste. عنده الخير والخمير والله لا كل شيء راه كشغل انخفضت الحالة والله لا غاية، مش كيما كان. لا ملاح ملاح. زوج ترمو انا خطره ترمو اللي هرستها لي زي مشيت بوحدها قريب 400 mille، هذه زوج 450. المهم صوالح شابين، واحد كيسان عجبونا شابين بصح ما شريتهمش، خاطر ما عندك تبقاي غير تشري وما عندكش تافين ديريهم. ما تحصلي والله، تحصلي والله تحصلي، تديهم تدسيهم، عاد كي تجي تجبديهم ça dépend تقدري تجبديهم ولا غير تسلكي صوالحك زمانك. ايا بنادم يسلك خطره هاك خطره هاك وصاي. المهم الغزالات عجبوني هاد البراريت الصفر شابين عجبوني، ان شاء الله الرحمن الرحيم يكون عندكم الزهر وتشروهم. هادو les boîtes نتاع القشه هما تاني شابين. انا ني عاد كي زينب اختي دارت لي هادوك livraison جابوهم لها، ها هما في الحانوت شابين 220 واقيلا الحبة، شابين ديري فيهم القش، ديري فيهم الفراش، ديري فيهم كلشي. المهم الغزالات كلشي راه قبالكم، حوسنا بكم ضربنا بكم تحويسه، كلشي شباب كلشي يغوي، طلبوا على الصحة والجيب يكون حامي. هذه هي حباباتي. المهم الغزالات هذا هو النهار نتاعي اليوم معاكم. واحد الكيسان تاني عجبوني، وواحد الفناجي تاني عجبوني، دوك نوريهم لكم. هادو كاع الناس هادو اللي عجبونا، هادو شابين. شحال قالنا ستة؟ 200 mille ستة، شابين والله لا شابين. هذا الطابليات منهم شرات بنتي وحدها، هما شوفوا دات هذيك ال marron عجبتني، غير في التفراج هكذا من تفرجوا تبان لكم ال noir خير. انا ال noir بنتي راه عندها بزاف. المهم الغزالات كلشي يغوي، كلشي شباب ما شاء الله، كل حاجة تشوفيها تقولي نشري هادي نشري هادي نشري هادي. المهم الغزالات رمضان راه جاي وحنا نساشتي نبغو المواعن، نبغو المواعن. ما دخلنا لا عند قش لا والو، جينا direct عند مول المواعن. قلت لكم بغيت نشري les moules عشيت صايبه روحي عنده. المهم احباباتي انا دوك كي نجيب هادو نتاع السلطة اللي شريتهم عليه، كي نجيبهم انا عطيتها غير العربون 500,000، وغدوه نمشي نكملهم نجيبهم. وشريت صوالح واحد اخرين. المهم احباباتي كي تشوفي المواعن ما تقديش تقبضي روحك، والله ما تقدي تقبضي روحك. هنا خرجنا انا وبنيتي رانا نتمشاو، شو راهم خليتني مسكينه ما نرفد معاها ما والو، هي مسكينه راها رافده الثقل. مشينا شرينا هنا رانا ماشيين عند هذاك اللي en face تاع الفاكهة نيشان juste en face، ها هو. خرجت انا وبنيتي نوريكم واش شرينا. صح شريت هاد السالمونات راني صايمه، غندير فيهم قهوة. شوفوا كيفاش دايرين شابين. كانت عندي وحده شابه تاع هرستها لي زنوبه، زنوبه هرستها لي، وكي هرستها لي جاتني قالت لي حبيبتي ديك الترمو عجبتني تعطيها لي ولا نشري لك وحده ولا، وهي كانت مهرستها وحشمت مني. قلت لها كي عاود عرفتها باللي هرستها، كي قلت لها لا لا ما نبيعها لك شابه ونشرب فيها قهوة وما نبيعها لك ونشري لك وكل شيء. قالت لي نقول لك حاجة هرستها لك، قلت لها ما ومشات معليش. ها شوفوا هادو تاع الدار انا شريتهم للدار، ها هادو شريتهم للدار باش نتقهوى. ها شوفوا شحال شريتهم وريهم بخير 450 450. هادو زوج شابين تاع الدار هادو كيما راكم تشوفوا. هذا يقعد هنا قبلتي، وهادو شوفوا تاع انا باغي ندير واحد الصدقة تاع طعام نديرو فيهم المرقه. ها كاين هاد la couleur، وين راهم الاخرين؟ اخرين. ها هادو هنايا. ها هم عاود هادي. وريها لهم غير من هنا، ها هي la couleur غير من هنا. لا، بدلت. ال vert راها ها من هي ال vert، ها هي، شوفوا هادي، ها هي زرقاء. ال vert جبتي زوج؟ جابت لي زوج. خاطر في الاول كنت شاريه واحد، صاي كلشي نعاود نزيد ها هو واحد. ال vert. واحد وما يكون واحد عارف. انا عندي غير ها. متوحمه. ها شوفوا، جبت ربعة، ها هما، شوفوا وريهم هنا، ها هي. وهادو شريتهم bon prix، انا ما معرم عندي وعندي بزاف ومن بكري نشري وشغل ما عنديش فين ندس غير بنادم يوالف هذا هادو عجبوني غير bon prix، هادو كاع باطل. tissu. باطل. شابين. وماشي كريستال، ماشي داك الزاج اللي يتهرس ولا كريستال، شابين bon prix، شوفوا شوفوا. 40 mille. 40 mille، سبحان الله، حاجة كي علاش قالت لك الماعن راهم promotion تا بصح. هذه شراتها بنتي الفينيغرات، ها هي، وهذا ال moule شراتهم باش تخدم كاطو ولا كاش الكاطو ولا حاجه. سلاطه ولا حاجه. وهذه ها هي، لازم تعاود وحده، ها هي شحال؟ 20 mille. 20 mille، ها هي، حسبها لي كيما راكم تشوفوا. صحة هذا، صحة الحمص لقيت تاع l'importation شباب، شوفوا جبت غير كيلو وندمت اللي جبت كيلو، تنعاود نولي وندي عليه الخطر هذا من داك اللي فاخر الاول، شحال وانا نفتش عليه باش جبته. هذا صحة ما نهضروش على حسنه، ها هو حسنه تبغي هذا اللبن، صحة ما نهضروش، صحة الماكلة ما نهضروش عليها. هذا شوية تاع البنان، ها هو شوية تاع التشين، ها هو هاي هذا شوية ياغورت وصايو الخبز، هذا ما شرينا الحبابات. انا غير بغيتكم تشاركوني. ها هو هذا الطابليه هي شراتها عجبتها، ها هي شراتها، ها هي هذه ديرها في الدار خاطر تاع العراس عندي. تاع العراس باش تخدم هذوك مع les teneurs هادشي، بصح هذه تاع الدار. ان شاء الله الرحمن الرحيم، ان شاء الله يكونوا في المكتاب وصاي. هذا هو اللي بغيت نوريه لبناتي. انا خرجت نسخر سخره واحدة اخرى، قلت لها روحي نشوفوا هذا الحانوت نتاع اللي قدام بن زيرجم، قلت لها روحي نشوفوا بالك نصيبوا les moules تاع السفه ولا تاع السلاطه. عشينا شاريين هاد التيرمو، كانت في خاطري باش نشري، باش اليوم راني صايمه ندير قهوة ونشرب فيهم. المهم وهادو عجبوني، قلت دوك يعاودوا يروحوا وانا ما شريتش. هادو الوقت اللي تكوني ديري في الطعام تصيبيهم للمرأة. والحاجة كي رانا نشوفوها ما نشروهاش وتكمل من بعد نندموا. نندموا اللي ما والله لا ما راناش نندموا. نجيبوهم. المهم تبعوا معايا اليوم وشوفوا يا الغزالات. وريتكم واش شريت وضليت برا، وكي جيت كانوا عندي واحد ال crayons سقتهم مبريه، ووليت حطت لي بنتي فطرت، راني فطرت، ودوكا جايبت لي القهوة نشرب قهوة نقعد راسي. هذه هي الترمو اللي شريتها، خدمنا بالصغيره ها هي وكبيره، قلت لها كي تكون خالتك زينب هنا باش نديرو فيها، خاطر بنتي خاطيها القهوة كيما راكم تشوفوا. راني ماشية نفرغ نشرب قهوة على هذا الصيام، ان شاء الله ربي يتقبل منا ومنكم صالح الاعمال ان شاء الله. حطيت المقروط انا خاطيني، هي كانت صايمه معايا راها ماشية تشرب، ها هو معايا، انا ناكل شوية تاع التريد وصاي. المهم الغزالات هذا هو النهار نتاعنا معاكم، ان شاء الله الرحمن الرحيم يا ربي يتقبل منا ومنكم. وراني عارفه بلي بزاف الناس اللي صامت 13 و 14 و 15 بزاف، كي صامت حسنا عرفوا كاع الناس يصوموا. انا ما صمتهمش من الاول. كيفاش ما صمتيش؟ ياك كنا خدامين نهار الثلاثاء، ثلاثة ما صمتش. ما صمتيش ثلاثة، تي غير يومين. شتي تي بصح سبابي باش ضغط لك. انا سبابك. معليش. المهم انا حاسبتك معليش معليش. 13 ما صمتيها حتى 14 و 15. معليش ربي يتقبل منك، حاجة مليحة كاع ربي يبغيها. حاجة شوفوا مليحة شوفوا ربي شوفوا يبغيها. شعبون جابت لنا رمضان يجري ينقز. قلت انا كي نكون صايمه نقول لها ديري لنا مسعود ومسعوده ولا سكاتش ولا باش نحس باللي كاين رمضان. فطرت ساعة دارت حريره، دارت لي شوية زيتون وشوية سلاطه، هي صحة، وعاود حطت لي قهوة يعطيها الخير. انا كانوا عندي clients جاوني زوج تاع ال clients سقتهم من العشية هما يجوا ونشيخو حنا الناس نسالتو شحال نشيخو منا باش عاد يردوا لي دار. وحدين كانوا صايمين راهم يسمعوني من بريا، حتى عطيتهم التمر والحليب فرقوا الصيام. ما كنتش نفهمكم بالهضره، كل حاجة تجبد حاجة، حاجة تجبد حاجة باش تهضري عليه. المهم ان شاء الله ربي يسخر لهم. وامام تاع جامع ثاني باغي يدير العرس في الجامع، دوك نديره 31 دوك تشوفوه ان شاء الله الرحمن الرحيم. المهم الغزالات هذا هو نهيرنا اليوم. قبلوا عليا. كيما راني، وقبلوا على بنيتي كيما راها، وان شاء الله الرحمن الرحيم ربي يفرحكم وبقاو على خير ان شاء الله. الفيديو واحد اخر وصحة. هاكي تيا. صحيتي. ما شربتيش؟ لا، شربت. شربتي؟ شربت، انا شربت وضربت اليبره. انا فين كنت؟ أه؟ فين كنت انا كي درتي كاع؟ ها كنتي في الكوزينه، mais كنتي ها وياك. يبان لي نشرب كاس قهوة كحل. ايا شربي، واه كولي شوية نتاع القريوش. انا ما ناكلش الحلاوه، ناكل شوية نتاع التريد وصاي. المهم الغزالات، هذه هي.